قال لك حنا راه واحد الولد هبل باباه، قال له بابا دبر راسك ديني لحديقه الحيوانات. Parce que البارح شفت شريط تاع الحيوانات. نروح راك باغي تروح للحديقه تاع الحيوانات. آه. تشوف الحيوانات. ها يا وليدي، بسم الله، نديك نفرجك. هاي ها يا وليدي. يا هذه هي حديقة الحيوانات، راك تشوف الحيوانات، راك تشوف اللي شادي كيف راه ينقز ليه. يا وليد، شوف شوف شوف. ايوه. قال لك وليدو سمع السبع. هكذاك ها. يا بابا. هلا. سبع. راه. دوك ندير سبع. روح يا وليدي روح. قال لك راح رفد حجره وجبد مع السبع للوجه. بابا بابا، سبع سبع. سبع. قال لك هذاك الطفل طلع بحال poteau لصق. قال لك بدا يعيط لباباه: بابا، عباكري ضرب سبع، هرب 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 بابا هرب، مثل يحسن روح. باباه اسم قال له: يوم ما نخافش منه، علاه انا قايس تول.